سمير، قراءة في الجوائز، هل كانت مفاجآت ولا ما كانتش فما مفاجآت؟ لا جمال، شوف، إذا عرف السبب بطل العجب. سيطرة كلية للمغاربة في جل الجوائز تقريبا، إناثا وذكورا، وهذا ما جاش من فراغ جمال، لأنه احنا حكينا برشا على المغرب وعلى البرمجة وعلى سياسة المغرب في كرة القدم منذ عدة سنوات. وقع إنشاء أكاديمية محمد السادس بتمويل كبير، بإمكانيات كبيرة، ب infrastructure كبيرة، وعملوا برنامج عمل على طويل المدى، والنتائج اللي يحصدوا فيها تو جمال ماهيش من الفراغ، بالعكس، نتيجة عمل، نتيجة. السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في قناتنا وقناتكم على اليوتيوب. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، بصحة جيدة وفي أحسن أحوالكم. أصدقاء ديالي، إذا كنتوا أول مرة كتشاهدوا القناة ديالنا على اليوتيوب، ما تنساوش تدعمونا بالاشتراك في القناة، كذلك تفعلوا أخوتي الزر ديال الجرس، like أخوتي.